السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وعلى خير وبخير. جيت لكم بواحد المجموعة ديال الجليبات اللي دارجه على الموضة 2024، شي حاجة اللي هي زوينة، توب الكريب مخيط بالراندا، شي حاجة اللي هي خفيفة زوينة. كاين اللي فيهم deux pièces، كاين اللي فيهم غير حاجة واحدة منهم. صراحة شي حاجة اللي هي زوينة، انا فضلي انا عجبني. شوفوا معايا هذا اللوين، هذا كحل كي داير مخيط بالذهبي، شي حاجة اللي هي زوينة وانيقه. شوفوا معايا عاوتاني الثاني كي داير. صراحة انا اصلا من المعجبات اللون الاسود، شي حاجة اللي هي زوينة بزاف. وكنتمنى المجموعة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. راه غير تفرجوا في الفيديو، راه شي حاجة اللي هي زوينة. انا التوب الكريب كيعجبني، كيجي في الخياطة زوين، كيجي في الخياطة انيق، شي حاجة غير خفيفة فيه كتجي زوينة. كنتمنى انا التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. شوفوا عاوتاني هاد التوب ال rose كيفاش جا مخيط باللوينات، نص الطوق فيه، صراحة شي حاجة اللي هي زوينة. كنتمنى هاد المجموعة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بواحد ال like والاشتراك فضلا وليس امرا. وكنتمنى تدعموا لي القناة ديالي وتفرجوا في الفيديوهات اللي كنحط لكم وكتشجعوني، ونبقى ديما نحط لكم الجديد، ديما نحط لكم الجديد. شوفوا معايا هاد اللون ال rose كيفاش جا، ال rose الكحل جا شي حاجة اللي هي روعه روعه بزاف. كنتمنى شوفوا معايا عاوتاني هاد اللون الاسود كيفاش جا، شوفوا عاوتاني منبت بالعقيق. التوب الكريب حتى هو شوف كيفاش جا، بصراحة جا شي حاجة اللي هي زوينة. كنتمنى هاد الفيديو اللي حطيت لكم اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا بزاف. وخليكم مع بقية الفيديو، راها شي حاجة زوينة تستافدوا منها كلكم، تستافدوا منها حتى حنا علاش لا، شي حاجة اللي هي زوينة بزاف. نخليكم مع بقية الفيديو، الى اللقاء. وجت عيني في عينك، انا ما عنديش le choix وما باغيش غيرك، وما نقدرش انا نشوف les photos. يزيد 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 يا سواد يزيدنا كتير. عدنا ربي، عدنا ربي، عدنا.